السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي متابعيني الكرام، معكم إسلام من قناة إسلام ديزاد. اليوم إن شاء الله بحول الله تعالى سنتكلم عن مسلم أناطوف، أفضل لاعب في كأس العرب وأفضل هداف في كأس إفريقيا لأقل من 17 سنة بثلاث أهداف في 3 مباريات لحد الآن. لما نتكلموا ونتحدثوا عن اللاعب مسلم أناطوف فنحن نتكلم عن لاعب يمتاز بالقوة البدنية وبالسرعة العالية وبالتحكم الأكثر من رائع بالكرة، وكما أنه يجيد قراءة اللعب بشكل جيد. يعني دايما أنت تشوف مسلم أناطوف في المكان المناسب وفي الوقت المناسب. والأمر الأروع والأحسن من ذلك هو أنه مسلم أناطوف أحيانا يقرأ الهجمة قبل بدايتها، أحيانا يقرأ خطأ الخصم قبل أن يخطئ، تماما مثل ما فعل في هدفه أمام المنتخب الصومالي، تماما أيضا ما فعل في هدفه أمام المنتخب الفلسطيني. أنا شخصيا دايما لما نشوف مسلم أناطوف أتذكر تلقائيا كيليان مبابي. أتذكر كيليان مبابي عندما كان في الفئات السنية لنادي موناكو، كان تقريبا مثل مسلم أناطوف من ناحية البنية الجسدية ومن ناحية طريقة اللعب، حيث أنه كان يمزج بين السرعة والصلابة والتحكم المثالي للكرة، وهذا ما يمتاز به مسلم أناطوف. الآن ربما البعض يتساءل ويقول: يا إسلام، هل من الممكن أن يصبح مسلم أناطوف نجم عالمي؟ هل من الممكن أن يصبح أناطوف مثل مبابي ومثل النجوم الكبار؟ يا أصدقائي، رويدا تمهلوا قليلا. حتى تصبح بهذا المستوى عليك أن تحترف مبكرا، عليك أن تذهب إلى أوروبا في سن صغير، وهذا إن شاء الله ما سيحدث للاعب مسلم أناطوف، لأنه رسميا هناك اهتمام من كشافين نادي نيس باللاعب مسلم أناطوف، حيث أنهم أعجبوا كثيرا بهذا اللاعب، وحاليا وحسب أونز مونديال أصبحوا يريدون هذا اللاعب وأصبحوا يريدون ضمه لنادي نيس الفرنسي. صراحة نتمنى أن هذه الصفقة تتم، نتمنى انتقال مسلم أناطوف لنادي نيس، خاصة وأن نيس له تجارب رائعة مع لاعبين منتخبنا الوطني. تتكلم عن بوداوي الذي أصبح محل أطماع أكبر الأندية في أوروبا، تتكلم عن يوسف عطال الذي أبدع مع نادي نيس، ولكن مع الأسف الإصابات منعته من أن يقوم بتلك النقلة النوعية، ولكن يبقى نادي نيس نادي جيد ونادي بإمكانه أن يخرج الكثير من لاعب مسلم أناطوف. إذا إخواني الكرام، هذا ما كان في جعبة اليوم. حابين نتكلم لكم عن هذا اللاعب مسلم أناطوف، موهبة جزائرية قادمة بقوة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وفي أمان الله.